وسائل النقل. وسائل النقل: دراجة دراجة. سيارة، طائرة، صاروخ، سفينة. دراجة. حديقة الحروف والأرقام. الحروف: باء ألف أسد، باء بطة، تاء تفاحة، ثاء ثور، جيم جمل، حاء حصان، خاء خوخ، دال ذال، ذئب، راء رمانة، زاي زرافة، سين سيارة، شين شجرة، صاد صبار، ضاد ضبع، طاء طائرة، ضاء ظرف، عين عنب، غين غزالة، فاء فلفل، قاف قميص، كاف كلب، لام ليمون، ميم موز، نون نعامة، هاء هاتف، واو وردة، ياء يوسفي. ألف أسد. الأرقام: 1 2 3 4 5 4 7 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 14 16 17 18 19 20. حديقة الحروف والأرقام: خضروات وفواكه. برتقال، عنب، برتقال، موز، كمثرى، خوخ، تفاح، مانجو، بلح، بطيخ يوسفي. ليمون، ليمون، جزر، طماطم، بطاطس، فلفل، كوسة، بامية، خيار، جزر، باذنجان بصل، خس، طماطم. المتحف: القارات: أوروبا، آسيا، أمريكا الشمالية، أمريكا الجنوبية، أستراليا، أوروبا، أفريقيا، آسيا، أمريكا الشمالية، أفريقيا. الطبيعة: ثلج شمس، حقل، جبل قوس قزح، عشب، عاصفة، قمر. أشجار ألت: شمال، جنوب شرق، غرب، شمال. الكلمات: صباح الخير، مساء الخير، السلام عليكم، من فضلك، معذرة، صباح الخير، مساء الخير. حديقة الحروف والأرقام: ملابس، مدينة